سبحان الله ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان الحمد لله الله أكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في علمك وعملك. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى سبحان الله ما شاء الله. نعرة تكبير نعرة تكبير. شان القرآن. ووجدك عائلا فأغنى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك إياك ما شاء الله. بارك الله في صوتك يا قاضي سليم. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون
शेर जमाल साहेब माशाअल्लाह। فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. جزاك الله.